هارون الرشيد نهار بعث الساعة هذيك هديه لشارلومان خلع، قال له حبيت تسحرني. اللي يعرف اخواننا في الغرب في تلمسان ولا في وهران، الساعة الكبيرة اللي تتعلق في الحيط ولا يسميوها المكانة. هذا اسم جاي من اسم يسمى المنجانه. المنجانه ساعة خدمها مهندس جزائري اسمه ابن الفحام في القرن الثامن الهجري. توصل الساعة 9 تفتح بواطة، تفتح البيبان، تخرج مكتوبة اقرأوا فيه كتاب يسميوه بغية الرواد في ذكر الملوك من بني عبد الواد نتاع يحيى ابن خلدون خو عبد الرحمن بن خلدون، يوصفها كيفاش خدم الساعة ناطقة. هذا العلم نهار ولينا.